مذنبه نفسك كده ليه يا احسان؟ ما تقومي تنامي. لا، انا مش هقوم ولا هيجي لي نوم الا لما اطمن على ابويا. الصباح رباح هياخد الدواء ويبقى كويس ان شاء الله. الله، وانت عايزه تزحلقيني من الاوضه ليه؟ هزحلقك يعني ايه يا احسان؟ انا عارفه بقى، عايزه تستفردي بالراجل العيان لوحده. انا مش هرد عليك علشان ما نتخانقش جنب. انا هاخد ابني في حضني وانام. حقك عليا يا شوقي. انا اللي غلطان. وانا عاندتك وطولت لساني عليك. وانا زعقت لك وكنت عايز اضربك. طب ما ضربتنيش ليه؟ خفت على نفسي. خفت عليا ولا على نفسك؟ ما انا لو مديت ايدي عليكي كنت هزعل من نفسي قوي وهفضل اكرهها طول عمري. اللي يسمع كده يقول عليك بتحبيني بصحيح يا شوقي. بص عليك يا بنت جعفر، هو انا لولا ان انا اندبيت على بوزي ووقعت فيك كان بقى ده حالي؟ وماله حالك بقى؟ زي ما انت شايفه، ابويا طردني والدنيا اتقفلت في وشي، واخرتها يا اما اشتغل مطيباتي عند نعيمه السويسيه يا صبي حلواني عند عسليه اللبان. شفت؟ اديك بديت تعينه. انا مش بعايرك يا زنوبه، انا مستعد اشيل هموم الدنيا دي كلها في الهموم اللي انا شايلها وكله يهون قصاد عشتي معاكي وحبي ليكي. وانا مش عايزاك ترخص نفسك عشان خاطري. الشغل مدام شريفه عبيطه ما يرخصش النفس، ده يخليها. طب عينك في عيني كده. انا ما بخبيش عنك حاجه. صحيح انا مستكتر ان انا اشتغل صبي حلواني عند عسليه اللبان اللي بينافس ابويا ويحاربه، لكن برضه مش مستطعم حكايه شغلي مع العوالم دي. انا بحب الفن اي نعم، بس الفن زي ما استمتعت بيه الليله غياتي ومزاجي مش اكل عيشي. سلم لسانك ويخليك ليا. انت نشلتني من بحر اسود غريب تهت فيه الليله دي. انت شوقي اللي انا حبيته واتجوزته غصب عن الدنيا والحظ والناس كلها. شوقي اللي هينصفني بيه الزمن ويرفع راسي معاه وياخد ايدي في ايديه ويطلعني لوش الدنيا. عهد عليا يا زنوبه ما خيب املك فيا لحظه واحده. مبروك يا حافظ، جالك ولد. الحمد لله. اجري يا نجيه، اجري على البيت الكبير بشريهم، قولوا لهم سمير وصل. بشرة خير، يا ترى في ايه؟ لازم قبلتي دولة ولد. استريح يا سي الحاج. استريح يابا استريح. مبروك يا ست ثانية، مبروك يا ست حسين. ألف مبروك يا سي الحاج، ألف مبروك. صح حافظ مراته قامت بالسلامة وجابت سمير. ابويا أول ما النهار شقشق جيت علشان أقول لك يا سي شوقي واجب برضه تطل على سيد الحاج. طب انا هاجي معاكي. معلش، ده مهما كان ابويا. ودي فيها معلش يا ابني، ده الحاج رضوان برضه، ده مش ابوك لوحدك، ده كبرنا كلنا. انا لولا خايف اضايق اهل البيت كنت جيت معاك اشوف. روح له يا شوقي، غير هدومك وربنا يطمنك عليه ان شاء الله. مش عايز اشوفه. ده ابنك برضه يا سي الحاج، قلبه كاله عليك، جاي يطمن ويشوفك. اكبر بخاطره عشان خاطري. اتفضل يا سي شوقي، انا صحيته. الف سلامه ليك يا ابو الحاج. الحمد لله ان انا شفتك بخير. الحمد لله ان انا عشت وشفت مالي، احسن ما ولد صايع يورثه غصب عني. مال ايه بس يا حاج؟ ده انت حسك في الدنيا اغلى من كنوز سليمان كلها. وانت هيهمك ايه؟ ما انت هتشتغل مع العوالم وتاخد نقوط قد دماغك. لا يابا مش هيحصل. انا عرفت كل حاجه، الكذب ما منوش فايده. يابا انت عارفني طول عمري صريح، انا ما بحبش اكذب. دي كانت فكره في دماغ صحابي لما لاقوني خالي شغل، لكن انا رفضتها. ترفض ولا تقبل انت حر. يابا انا ما عملتش جريمه علشان تغضب عليا الغضب ده كله.
وزينب بنت حلال. انا مش عايز اسمع اسمها ولا عايز اشوفك هنا تاني. اتفضل يا اخي، سيبنا استريح. براحتك يا ابني، ربنا يتمم شفاك. ثانية، ثانية، طلعني الوضع يا ثانية. عاجبك اللي عملته في ابوك؟ جرى ايه يا احسان؟ بقى اول ما تشوفيني بعد المده دي كلها تخانقيني؟ ده بدل ما تقولي لي ازيك يا شوقي ولا وحشتني يا اخويا. وانت كنت عملت لي خاطر ولا عملت لابوك خاطر ولا عملت ولا الايه يا احسان؟ ما كفاكيش اللي عملتيه انت واخوك اللي دخلتي؟ حرام عليكي، انا كنت فاكر ان انت اللي هتقفي جنبي وتحنني قلب ابويا عليا وعلى زينب، لكن جت من ثانيه ولا جاتش منك. طب ما عرفتش يا شوقي ان سيدي حافظ جال ولد؟ صحيح؟ امتى؟ النهارده الصبح وسماه سمير. عقبال ما تجيب لك زينب. يقطعني، قصدي الست زينب.